السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة. اليوم تصوير فيديو يعني على السريع، مشترياتي. هواي دائما تطلبون اسم مطيبات اشتري من عنده، وقايلت لكم اني كل ما اشتري من شخص يعني من مطيبات شكل، بحيث ما عندي مطيبات ثابتة انه اشتري منها. بس بارحة بالصدفة زوجي كان بشارع فلسطين وشاف هاي المطيبات جديدة، يعني اعتقد هسه مفتحين، واشترى لي كم شغلة من عندهم. طبعا اسعارهم شفناها يعني مناسبة، يعني بسعر الشورجة، يعني مو اغلى. هنا هذا القالب مال الكليجة، وهاي عجين سكر لون احمر واسود، وهنا هاي الفرش وهذا الشوكولا. جاب لي يعني حجم صغير لان اني عندي، ف هيك بس راد يشتري، يعني نشوف اسعارهم. وهذا الكاكاو الماليزي، طبعا نوعية الماليزي الكاكاو كلش زين، انصحكم تشترون من عنده لان يكون اللون مالته غامق. انا قبل فترة خلص واشتريت هولندي اعتقد، لونه كلش فاتح. وهنا هاي الويبو، وهذا الحليب وطحين رحمة، وهاي النكهات فانيلا وكراميل وفراولة. هسه حنطيكم الأسعار مالتها. الفراولة والفانيلا والكراميل، يعني هذا 100 ملي سعره ب3.5، وطحين رحمة ب1500، وعجين السكر الوحدة 6000. النستلة هاي الشوكولا على 2000 الوحدة. أنا اشترى لي، جاب لي الأبيض وهذا بالحليب. وبعدها شنو الحليب الكيلو ب7000، هذا الحليب الكيلو ب7. وها اشتريت كريمة خفق هناك بالثلاجة، يعني استخدمتها ب6000. والويبو التشيس ب8، طبعا آخر شي صعد صار ب10، هسه ب8 عندهم. والفرش هاي فرش التلوين ب3000، وهاي ب7000. وعندنا هذا ورق الزبدة ب14,000. طبعا هذا كلش مفيد، يعني إذا تشترون هذا الكبير 75 متر، 75 متر. وأني من أشتري هذاك أبو الألف يعني كم يوم ويخلص، فهذا أحسن واحد يشتري الكبير يبقى هواي فترة. وهاي هي، إذا حابين تشترون، ليش دائما تسألوني وتقولون منين؟ فلين شفت أسعارهم بسعر الجملة، طبعا هذا لا إعلان ولا أي شي، يعني اشتريناهم بفلوسنا، وحتى ما قلنا لهم إنه راح نقول نحكي بيكم بالقناة. فإذا حابين تشترون من عندهم، مكانهم بشارع فلسطين، مطيبات إيفان، وحخلي الصفحة بصندوق الوصف شوفون المكان بالضبط وين. وطبعا عندهم توصيل لكافة المحافظات. أتمنى هذا الفيديو استفاديتوا من عنده، ومع ألف سلامة.